الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عدنا لكم فيديو جديد عن تحليل أسواق الفوركس الأسبوع الذي يبدأ من 29 جويلية وينتهي يوم 2 أوت. هذا الأسبوع عندنا كثير من الأخبار على اليورو والباوند الدولار، يعني كثير من الأخبار. ترقب الأخبار وستجد رابط الأخبار في صندوق الوصف مع التحليلات. والناس اللي اشتغلت معنا الأسبوع الماضي كانت 12 صفقة رابحة و3 خاسرة و14 صفقة لم تفعل. ونبدأ التحليل هذا الأسبوع على بركة الله. نبدأ مع الأسطورة بالدولار، هو في حالة هبوط. هذا الأسبوع نتوقع له مزيد من الهبوط، لكن بعد أن كسرنا 0.68 وندخل بيع ونتوقف عند المنطقة الصفراء. في حال أنه ارتد من الأحسن ندخل شراء من 0.69 709. والأورو دولار هو أيضا في حالة هبوط، ونواصل الهبوط في حالة أن كسرنا 1.10 926 وندخل بيع. هي من الممكن إذا ارتد على المنطقة الصفراء وعطانا إشارة شراء ندخل شراء، لكن أحسن منطقة دخول شراء هي عند 1.12 202. الباوند دولار هو في ترند هابط، ننتظر يكسر لنا 1.23 726 وندخل بيع. أو في حال أن ارتد عند المنطقة الصفراء من الأحسن ننتظره يكسر لنا 1.24 634 وندخل الشراء حتى عند المنطقة الصفراء. ونيوزيلندي والدولار أيضا هبوط حاد، من الأحسن ننتظره يكسر لنا 0.66 010 وندخل بيع حتى عند المنطقة الصفراء. أو في حال أنها ارتد وخرج من المنطقة الصفراء العلوية ندخل شراء بعد أن يكسرها ويكسر لنا 0.66 545 والهدف المنطقة الصفراء العلوية. الدولار ودولار كندي هو في حالة صعود. هذا الأسبوع نتوقع له مزيد من الصعود، لكن ندخل شراء بعد أن يكسر لنا 1.31 915. في حال أنه ارتد نظرا لوجود هذه الشمعة الأخيرة ننتظر يكسر لنا 1.31 185 وندخل البيع. الدولار والين هو في حالة صعود، لكن وصل عند مقاومة قوية حاول اخترقها 1 2 3 مرات وظهور شمعة دوجي. هذا الأسبوع نتوقع له الهبوط، لكن نتأكدوا بعد أن كسرنا 108.401. في حال أن كسر وصل الصعود ننتظره عند 109.166 وندخل شراء. الدولار والفرنك السويسري هذا الأسبوع نتوقع له مزيد من الصعود، لكن بعد أن كسرنا 0.99 614 وندخل شراء حتى المنطقة الصفراء. في حال أن اخترقها ولق فوقه نواصل الشراء. وفي حال أنه ارتد من الأحسن ننتظره أنه يكسر لنا 0.89 766 وندخل بيع. ندخل على أسواق الأورو. الأورو الأسترالي الأسبوع الماضي كان في حالة صعود وكسر لنا مقاومة قوية، نتوقع له مزيد من الصعود، لكن من الأحسن ننتظره يكسر لنا 1.61 409 وندخل شراء. في حال أنه ارتد ننتظر يكسر لنا 106 125. الأولو دولار كندي هو تقريبا في حالة عرضية، ننتظره يكسر أو يخرج منها. في حال كسر لنا 1.47 418 ندخل شراء، وفي حال أنه كسر 1.46 090 ندخل بيع. الأورو فرنك هو كان من الصفقات الخاسرة الأسبوع الماضي نظرا لوجود هذه الشمعة الكبيرة. هذا الأسبوع في حال أن كسرنا 1.10 943 ندخل شراء. أو أنه ارتد من الأحسن ننتظره عند 1.095 وندخل بيع. الأورو باوند ننتظروه يكسر لنا 0.89 153 وندخل بيع. ما عدا هذا لا أنصح بالدخول الشراء إلا في حالة أنه أكسر 0.90 975. الأورو والين هو عند واحد المنطقة قوية، في حال أن كسرها وكسر لنا 121.663 ندخل شراء. في حال أن خرج منها من الأحسن ننتظر يكسر لنا مستوى 120.240 وندخل بيع. الأورو نيوزيلندي هو في حالة صعود، ننتظروه يواصل الصعود، لكن بعد أن يكسر لنا 1.68 185 وندخل شراء. في حال أنه ارتد من الأحسن ننتظر يكسر لنا المنطقة الصفراء وندخل بيع، أو يكسر لنا 1.65 499 وندخل بيع. الباوند الأسترالي هو عن منطقة قوية، في حال أنه ارتد منها وكسرها وكسر منطقة أو مستوى 1.78 494 ندخل بيع. والهدف عند الخط الأصفر هذا فقط. أو في حال أنه واصل الصعود من الأحسن ننتظر يكسر لنا 1.80 523 أو 32 وندخل شراء. الباوند الدولار الكندي هو تقريبا في حالة عرضية، ننتظره يخرج منها بكسر 1
64 573 وندخل شراء، أو كسر المنطقة الصفراء وندخل بيع، أو أن ممكن أنه يرتد عندها يقوم بالتصحيح أو يصعد وندخل شراء. الباوند والفرنك السويسري في حال أن كسرنا 1.22 323 ندخل بيع، أو يخرج من المنطقة العرضية هذه ويكسر لنا 1.23 535 وندخل شراء. الباوند والنيوزيلندي هو كان في حالة صعود هذا الأسبوع، نتوقع له الهبوط، لكن بعد أن يكسر لنا 1.86 في حال أنه صعد ننتظره يكسر لنا مستوى 1.87 596 وندخل شراء، والهدف عند المنطقة الصفراء. الباوند والين هو بين منطقتين قويتين، مثل الأسبوع الماضي لم يستطع الخروج منهما. في حال أن كسر أحدهما ندخل صفقة، أي في حال أن كسر 136.388 ندخل شراء، أو في حال أن كسر 133.298 ندخل بيع. الكندي والين في حال أن كسرنا 82.77 أو 779 ندخل شراء، والهدف حتى عند المنطقة الصفراء، أو أنه يرتد ويكسر لنا مستوى 82.196 ندخل بيع. الفرنك والين في حال أنه وصل الهبوط وكسر لنا 108.813 ندخل بيع، أو ممكن أن يرتد على المنطقة الصفراء ويعطينا إشارة شراء وندخل شراء، أو من الأحسن أو أحسن منطقة دخول شراء هي عند 110.068. الأسترالي والين هو في حالة هبوط، من الأحسن ندخل عند 74.919 ندخل بيع، والهدف عند المنطقة الصفراء فقط، وممكن أن يرتد عند المنطقة الصفراء ويعيد الصعود. في هذه الحالة ننتظره يكسرنا أو الدعم السابق ويرجع مقاومة ويكسره وندخل شراء، أو من الأحسن أو أفضل منطقة دخول شراء هي عند 75.759. الأسترالي والدولار الكندي هو في حالة هبوط حاد، وصل عند منطقة دعم قوية ممكن أنه يكسرها ويكسرنا مستوى 0.90 833 وندخل بيع، أو في حال أنه ارتد ننتظر يكسرنا 0.91 وندخل شراء. الأسترالي والفرنك هو غالبا عندنا نموذج دوبل توب، في حال أنه اكتمل نموذج بكسر 0.68 534 ندخل بيع، أو في حال أنه ارتد ننتظره يعيد كسر 0.69 0.44 وندخل شراء، والهدف في المنطقة الصفراء. في حال أن كسرها نواصل الشراء. الأسترالي والنيوزيلندي هو في ترند هابط، في حال أنك كسر المنطقة الصفراء وكسرنا الترند ومستوى 1.04597 ندخل شراء، أو في حال العكس ننتظره عند 1.037 وندخل بيع. النيوزيلندي والين الأسبوع الماضي كان في حالة هبوط، يأكد أن الهبوط في حالة أن كسرنا 71.67 أو 674 وندخل بيع. في حال أنه ارتد ننتظره عند 72.684 وندخل شراء. الكندي والفرنك هو خرج من منطقة مقاومة قوية وكسرنا منطقة صفراء ننتظره عند 0.75 616 وندخل شراء، أو من الممكن أن يعيد كسرها ويخرج منها ويكسرنا 0.75 200 وندخل بيع. يعني هذا كل شيء يعتمد على الأخبار لهذا الأسبوع. دعمونا بجيم وسبسكرايب، وإلى فيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.